Les Seychelles tiennent leur nom d'amis. السلام عليكم خوتي. ربي. السلام عليكم خوتي، راكم تسمعوا فيا مليح ولا ما راكم تسمعوا فيا مليح؟ السلام ورحمة الله خوتي، كي راكم دايرين لاباس؟ بون خوتي، اليوم جيتكم على هادي اللايف اللي نديرو ان شاء الله بربي يعجبكم. لي زيتود في فرنسا راني ضبط واحد وان شاء الله غادي يفهمنا ويعطينا كاع المعلومات كاع اللي تسحقوها. صحيح خوتي؟ قارعوا نزيدو نطلعوها شويه. السلام عليكم كاع خوتي، مرحبا بكم من هنايا. راكم تسمعوا فيا مليح؟ راكم تسمعوا فيا مليح؟ لي ماج مليحه ماش تقطع. الصون راه 5 sur 5. الله يسلمك الله يسلمك وخاوتي سعيد. راني غاية لاباس الحمد لله برك هذا مكان الصحة. بون راكم تسمعوا فيا مليح خاوتي؟ جيسبر راكم تسمعوا فيا مليح. قولوا لي راكم تسمعوا فيا مليح ولا ما راكم تسمعوا فيا مليح. سلام حبيبي، سلام خويا، سلام صاحبي، سلام ولد عمي، سلام ولد خالتي، سلام اختي. وين هادي غايبة توحشناك؟ الله يسلمك. غير هنايا والله، لا غير هنايا، غير هنايا خاوتي، وراني غاية، راني الحمد لله. راكم تسمعوا فيا مليحة. بون لي زيتود في فرنسا، وي خويا، وي رانا جايينك، رانا جايينك دوك نجاوبوك، ما كاش حتى مشكل. نقرعوا لها تطلع شوية ونعيطوا الاخ راه معانا في فرنسا، راه معانا، راه لهنايا ودوك يفهمكم وعلى الزين الباهي. الله يسلمك الله يسلمك خويا. السلام عليكم، راك منور حيت خويا. الله يسلمك، امين امين يا ربي امين. بون 5 sur 5 قراو له تزيد تطلع شويه خوتي. تري بيان 5 sur 5 يبقى تري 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 بيان. بون خاوتي نعاود هادو الناس اللي رجعوا دروك. بون هاد الفيديو اللايف تاع لي زيتود التاليه ما نزيدش نهضروا عليها خاوتي. بون غادي نديرو دبرت واحد لهنا كيما نقولوا عنده خبره في هاد الصوالح وراه في فرنسا وجريت موراه صافي في سمانه، وانسان قليل والناس ملاح والله يحفظه برك. هذا ما كان الوقت، راه هذا وين خارج من خدمه وراه باغي يدير اللايف معنا. بون دونك نعيطولو نزيدو شويه. بون خلوا لا كيستيون تاعكم خاوتي، اللي عنده كاش كيستيون خليها، مازال ما لونسيتش لابيل. كي لونسي لابيل كي لونسي لابيل بالونسي لا كيستيون تاعك. نو نو نو، ما نحيش هاد الفيديو اللايف اللي قبل تاع لي زيتود نحيتو، خاطرش على بالك بلي كانت لا كونيكسيون مرنكا، كان بزاف صوالح. ايا ما بغيتش نخليه، دروك نحيتو. فوالا. بون تحكي مغربي؟ نو ما نحكيش مغربي، انا جزائري خويا، صحيت بودوس. الله يسلمك خويا.
بون انا مانيش مغربي، انا جزائري. مانيش مغربي، وتاني مغاربه تاني خاوتنا وتوانسه خاوتنا وكاع الناس راهي تشوف فينا لهنايا. بون خاوتي نبداو ولا ما نبداوش؟ ايا دوك نعيطوا لخونا. دوك شو نعيطوا لهم؟ علي هب بسم الله تكلنا عليك يا ربي. هاشمي خويا لاباس الحمد لله خويا، الله يحفظك خويا، الله يحفظك ويشد لك اللي راك متمنى فيه. نشوف دروك راه لهنا راه معنا. بون خاوتي اليوم هذا اللايف راني دايرو قررت شو نزيد نكمل. اللايف اللي راني دايرو خاوتي تاع لي زيتود، هذه التالية اللايف غادي نديرها تاع لي زيتود. سي خاوتي. بون غادي نخلي هذه اللايف نخليها مسجلة. سي خليها مسجله ان شاء الله تستفادوا منها. وهذا خونا اللي غادي نعيط له عنده خبره وعنده ربي يفتح عليه وعنده اوراق تاعو، وان شاء الله بربي يفيدكم. سي خوتي وطرحوا الاسئله ارواحكم. Donc نعيط له خويا vous nous expliquer les étapes et moi je suis à la fac d'accord. خويا شوف خويا دوك يفهمك ما كاش مشكل كاع ما كاش مشكل. دوك يفهمك. خلي لا كيستيون ما تطرحوها لي جروك. انا قرع السيد دوك يجي. أوب. بون خاوتي جيسبر راكم غاية الناس اللي لحقت دروك راكم عارفين التيت راه فوقها. بون التيت راكم تعرفوا تقراو كتبتو. دروك هاد اللايف تاع لي زيتود في فرنسا راني درت عليها 3 ولا 4 خطرات، مي هادي التالية اللايف تاع لي زيتود ان شاء الله خطرة اخرى الخطرة الجاية نجيب لكم حاجة شابة. بون هذا الانسان اللي غادي نهضر معاه انسان تاع خير والله يبارك، وانسان راه خارج من خدمة على 10:30 وتعبتوا معنا. مي بون كيما نقول لكم تعبكم راحة. غادي نعيطوا له، عنده خبره في هذا المجال تاع لي زيتود في فرنسا، وراه تما قاري واقيلا عامين، وعنده بطاقه لا كارت سيجور تاع لي زيتيديون خدام. والله يعطيه ما راه متمني تاني. دونك نعيطوا له. اوب اي نعيطوا له بسم الله تكلنا عليك يا ربي. هادي اوب اسمعوا بيا خاوتي. بيان سور 32 عام ومازال فيها امل خويا، مازال رفيق خويا. دوك يعيط راني نستنى فيه. بون الشايب عيش مالك خويا راك زعفان؟ قارعوا صغار قارعوا ما تقلقوش. قارع دوك نعيط له راني عيطت له ما بغاش يرفد بالك عنده كاش مشكل ولا. قال لي راني جاي. غادي دوك نعيط له بسم الله. هي تفضلوا خاوتي.
الو وي السلام عليكم. السلام عليكم سي عبد الله. كي راك خويا؟ صافا الحمد لله والله لاباس. انت لاباس؟ والله لا غايه الحمد لله. وانت؟ صافا البرد مي هذه هي لا فرنسا واش راك حال؟ بون راه عندك قريب 140 واحد راه يشوف راه يسمع فيك. بون والله بصح انا مانيش نشوف فيك. ماكش تشوف فيا. وي ماكش تشوف فيا مي سي با غاف. وي سي با غاف راك تسمع فيا. هذا هو الصحيح. بون عمر خويا كاين بزاف الناس راهي حابه تعرف كيفاه دير باه تقرا وكي دير باه تصنع كواعطا كيما نتايا راك صانع. وزيد تاني شاهم لي زيتاب بزاف صوالح. بون نبداو قارعوا الشاشره. نبداو به بلي زيتاب ابخي تطرحوا لي كيسيون تاعكم. بون تفضل عمر خويا قدم روحك قدم نفسك. يزيد تفضل خويا. بون السلام عليكم كاع السلام عليكم انت وكاع اللي راهم معنا سوسوار. الله يسلمك. المهم عمر من الجيري من بريسيجيش منين. تفضل بيان سور. وكنت ايتيديون في الجزائر. درت سوسيو. درت اون بليس كورسيس تاعي انا باش نقول لكم درته كاع اون عرب. سي بور سا جيتي اوبليجي نعاود كاع كوارتين نديرهم تراديكسيون للفرونسي باش ندفع. وباش تدفع لازم لك او ديبي ديجا تحكم رونديفو في تيالس كونتاكت في الجزائر كاين في عنابه الجيورون. وباش تحكم رونديفو تروح عندهم دو بريفيرونس تروح عندهم تدي رونديفو سور بلاص باسكو انا ديته ديجا سور بلاص. ديجا حنا بون صافي ديجا 2 ans بريسك 2 ans ملي راني هنا 2 ans. وانا ديته سور بلاص وباش تديه تخلص ثاني 800,000. تخلص 800,000 ديجا فيها دراهم ديجا مع الدخله فيها دراهم. تخلص 800 دينار 800,000. راك تسمع فيا عبد الله؟ واه نسمع فيك. صح. وتخلص 800,000 باش تدي رونديفو باش تجوز لو تي سي اف لو تيست دو كونيسونس فرونسي. صح سي اوبليغاتوار. هذا سي اوبليغاتوار. صح. مي اونتر بارونتيز من بعد نولي ليها هذه من بعد نولي ليها. بون غروسو مودو هذه هي شغل تنسكري باش تجيب رونديفو. بعد رونديفو تجوز ان تي سي اف التيست دو كونيسونس فرونسي. لو مينيموم يقولوا لك بي 2. مين كان انا جوزت 2 fois لو تي سي اف. لو بروميي كان عندي بي 1 لو دوزيام عندي بي 2. بلوتو لو بروميي كان عندي بي 2 والدوزيام بي 1 ودفعت بالبي 1 وكومام بالبي 1 عندي كانوا عندي دي اوكي عطوني لوكي من اليونيفرسيتي. بار كونتر نهار كان عندي بي 2 حتى يونيفرسيتي ما رجعت لي. صح. زيد شوف اذا عندنا دي كيستيون ولا. صح. بون نبداو بلي كيستيون خاوتي. ايا نبداو على ربي. اسمع عبد الله ماذا بينا هاد جوستومون راني دخلت راني نشوف فيك بوني بالبوني سبابه شايب كنت لك راك بالوزمو بالبيري وي. بالبيري. المهم الناس هادو اللي يعطونا دي كيستيون هكذا ما على باليش منين جابوا هاد لي كيستيون. اون بليس هذا اللي راه يهدر على الفقوس ماذا بينا نبلوكيه. قول الحكيم يبلوكيه ثاني. سي بون غادي نبلوكيه كاع اللي يهضر عيانا ما كاش مشكل. فوالا ما تدوخش. بون ايا نبداو خاوتي. قال لك هذا المناطق الاكثر قبولا مقارنه بغيرها. سما انا راني في ماس جهه لا سويس بين لا سويس والالمان الفوقه قريبه لميلوز اون فيت سي ا 2 heures دو ميلوز. صح. كاينه ميلوز كاينه غوون كاينه بريست كاينه كون كاين نونسي. هادو لي دو نونسي وماس راهم في لا لورين هنا تسمى لا ريجون وين راني هنا يسموها لا لورين. صح. و ان كونساي اللي يخيروا ماذا بهم اللي جايه فيهم تاع الفوق شويه تاع الفوق كيما ليل فوالا ليل ماس نونسي
هادو يرجعوا فيها باسكو علاش لي زونيفرسيتي ما فيهمش بزاف لي زيتيديون وهما ماذا بهم يعمروها بلي زيتيديون. صحيح صحيح عمر. بون عندي كيسيون مراد. واحد سمو امين بكيري قال لي واحد حراك يقدر ينسكري في الجامعه ولا ما يقدرش؟ واحد حراك استنى دوك نقول لك. انا عندي نامي كانت دير في لي ديمارش ومن بعد اون باراليل عطاوها النبي فافورابل من واحد لونيفرسيتي دارت حبست لي ديمارش تاعها ودارت ان فيزا توريستيك. صح. ومن بعد كي دارت ان فيزا توريستيك عطاوها الفيزا وطلعت لفرنسا انسكرات ديريكتومون في اليونيفرسيتي اللي قبلتها هي. صح صح. وممكن ابري بصح il aura pas les mêmes chances qu'un étudiant اللي جاب من الكومبيس فرنسا على الكوارت وكاع. سي بون سي بون سي بون فهمتك. بون هيثم قال لك باللي شحال تتقام القرايه مع مع المعيشه. لا المعيشه استنى دوك انا نقول لك مع الدخله ديجا كي تدخل لي موان 28 طون يخلصوا 400 اي كالك بور لاني كاع. صح. هذه شيء قرايه. القرايه لي موان 28 طون يخلصوا ما قلت لك 400 وشي للعام بصح لي فوق 28 طون يخلصوا 200 اي كالك للعام. صح. وداخله فيها كيفاش اسمه تعريس وكاع. صح. لا سيكوريتي سوسيال. فوالا سيكوريتي سوسيال. صح. زيد يحيى قال لي يعني المعيشه قال لك. يحيى قال لي بلي لازم يكون عندك في الكونت باه تقبلك الجامعه باه تقرا. انا كي جيت درت 7500 في الكونت 7500. صح. انا كونساي كيما قبل ما نجي عطاوني كونساي قالوا لي دير 7500 في الكونت ودرت 7500 وب 7500 هذوك اللي رجعوا لي كانت عندي لي شونس باش يرجعوا لي ورجعوا لي الحمد لله. اي مزيه الحمد لله يا ربي. بون الاخ قال لك ولا الاخت مانيش عارف في الدوسي تاعو كيفاش حطوه في اليونيفرسيتي واش مشى هو ولا اوبليجي يفوت في لا كومبوس. لا قلت لك هذه لامي تاعي اللي عطاو لها افي فافورابل ومن بعد حبست لي ديمارش امبريميت لافي فافورابل تاعها وكي جات لهنا بالفيزا توريستيك راحت ديريكتومون لافاك اللي قبلتها وانسكريت بهذاك لافي فافورابل. صح. بصح قلت لك لوغا با لي ميم شونس لي ميم دروا كو هذاك اللي جا من الكومبيس فرونس نورمال سورتو كوارت. صح. بون زكي قال لك بلي اسكو نقدر نكمل الماستر انفورماتيك تماك. بيان سور يقدر. شكون قال ما يقدرش؟ هاتي بون قال لك تقدر زكي. بون امين قال لك بلي حراك وي تقدر تسيب جامعه تقبلك. فوالا اسمح لي بصح لازم يكون عنده نافي فافورابل من قبل من كي يكون في البلاد. شكون هذا اللي تحكي لي اللي حراك وراح حاب يقرا؟ الو انا راك تهضر معايا يا عبد الله. والله نهضر معاك عمر. لا قلت لك انا دوك نفهم لك بالعقل. انا نعرف وحده في البلاد درت معاها الامام ديمارش كنا مع بعض ومن بعد هي غير عطاوها لافي فافورابل حبست ديال ديمارش حبست واش دارت ان فيزا توريستيك ابري عطاو لها الفيزا عطاو لها فيزا توريستيك وجبت معاها لافي فافورابل من البلاد امبريماتو وكاع تاع اليونيفرسيتي اللي قبلتها. سي بون فهمتك. من تحت لهنا عطات لهم لاكور هذاك وانسكريت بصح لو با لا كارت سيجور باسكو ما جاتش من الكومبيس فرونس ما دار. صح فهمتني. بون حاجه خاوتي لاكم باغي لا كارت سيجور تاعكم وتوصلكم وتقدر ديروا صوالحكم وتخدموا اللي تفوت على لا كومبوس. فوالا واللي راه حرك تما في فرنسا دونك فوالا فاهمك. بون اللي راه فهنا في فرنسا يقدر لو كان ينسيستي بكوارطو وكاع يقدروا يعطوا له فيها ما داكور بصح القراءه اللي لا كارت سيجوريتو ما فيهاش. صح.
Bon, Abdeslam قال لي quelles sont les universités sélectives dans le domaine de la aménagement. لو كنت على الدومين تاعي نقدر نهضر لها عليه مي هذا الدومين ما والله ما نقدر نجاوب. سي بون بارك الله فيكم سي بون دابا. دراهم عادل قال لك باللي سمحت قال لك شحال دراهم قال لك طيح لك لا كان عندك من فوق 28 تخلص 400 من تحت تخلص كم يا عمر 200 et quelques فوالا 200 et quelques اللي فوق 28 اللي فوق 28 فوالا صحيت خويا عمر بون اسكو نروح تما بون هادي اللي قال لي بلي انا شوي اتيديون اون فورماسي اسكو كي نروح تما نبدا من الزيرو ولا فوجي نعاود ميزاني وشحال راهي تقرا دوكا هي لا فورماسي اون فورماسي هذه فارماسي بصح اما عام راهي تقرا صح دوك تعاود تكتب لا دوزيام لا تروازيام لا كاتريام سي بون دوك تعاود تكتب لي ما كاش مشكل بون فيزا تيب سير توريستيك فيها القبول قال لك واه فيها القبول سا ديبون نتايا وتختار الجامعه اللي تقبلك بون هارون الله يسلمك خويا بون اخي من فضلك سؤال مستعجل لدي قبول من جامعه الفرنسيه لكني سني ملتزم عاف لحيتي مقصر تيابي داكور قياس هذاك السيد سلفي قبلوه جامعه ماشي ما قبلوش قال لك اخي من فضلك سؤال مستعجل لدي قبول من جامعه فرنسيه لكن سني ملتزم كشغل سلفي هل يمكن اتعرض للرفض او مشاكل في الجامعه الفرنسيه؟ ما يديروا له اي مشكل باركونتر هما يحترموا الانسان اللي ملتزم يحترموا كاع الاجناس ابيض ولا كحلوش ولا قصير كبير طويل عريض ماشي كاع مشكل في هذا المجال. هيا سي بون ان شاء الله خويا يقبلوا دونك اللي جاوا باغ اكزومبل صحاب الحجاب دونك رايحين يرجعوهم لو كان فريمون مي نورمال انا نقول الاخ هذا الاخ نورمال غير واحد ليسونسيال قرابه سي ان شاء الله بربي بون اللي عنده الباك يقدر يروح يدير لي زيتود تاعو في فرنسا سي نورمال لا لازم فوالا يقدر يدير مي او ميم طون يدير باغ اكزومبل الا ما عندوش الباك يدير تيسي لو كيفاش يسموه اليو اف سي باك يو اف سي داكور اللي ما عندوش الباك اللي ما خذاوش الباك بصح لازم يدوا الباك صح لازم يدوا الباك داخل بون بون خاطر كي يكون تيرمينال ويديرون باراليل لي ديمارش بصح لازم يدير الباك في جوان ولا في جويي لازم يدير الباك صحيت خويا عمر بون اخي هذا العام راني طالع حراق لاسبانيا حاب ندخل فرنسا وندرس باش تنصحني يا اخي بون يا اخي قال لك حراق يقبلوك سا ديبو الجامعه دير لا دومون تاعك يقبلوك نورمالمون اخينا عمر قال لك باللي يجيب كاع كوارتك معاك فوالا تدي كاع معاك كوارتك نيسيسار بون واحد حابس في البروميير اني ليسي جو بو روبرون مي زيتود نو قال لك ليق الباك هكذا عمر ولا راني غلط؟ ليق الباك بون سلام انا نهضر على الجامعه واه سي بون فهمتك بون الا تهضروا لي على الفيزا توريستيك وهذا الصوالح جروب فاميليار خاوتي هذا الدوسي تاع لي زيتود روح لي في البريفيو كتب لي في الميساج ونجاوبك الا ما جاوبتكش اليوم نجاوبك غدا اخويا بون ولد رابح عندي ليسونس اون فرونسي واش لازم لي بي 1 ولا بي 2 تي سي اف انت ديجا راك فرونسي تما اللي كان تجيب لهم بي 1 يقول واش شنو هذا يقرا فرونسي وعنده بي 1 تما لازم او مينيموم تجيب لهم بي 1 بي 2 بلوتو اي بس سي بون فوالا خويا لا كيسيون تاعك صحيت لا ريبونس تاعك بون غوستافو خويا انا عندي الباك في 2010 وقريت عام الحقوق وحبست في 2011 وما قريتش والان حبيت ندير فيزا ديتود يقدر فوالا يقدر دوك نجاوبك يقدر بصح لازم يجيستيفي لي زاني من 2011 ل 2017 واش كان يدير فهمتني صح يقدر يدير ان فيزا ديتود بصح لازم يجيستيفي كاع لي زاني هذوك 5 سنين ولا 6 سنين من 2011 ولا 2017 من نهار حبس للنهار اللي باغي فيه يدير فيه لي ديمارش لازم يجيستيفي واش كان يدير
خدام ولا كان يدير دي فورماسيون ولا ليسونسيال ما قعدش. صح. بون لا كيستيون بروشان جايه خويا، انا كملت قرايتي في الجزائر، اسكو نقدر نعاود الباك جديد ونسجل عندهم؟ باش جديد الله اعلم، الله اعلم، ما تقدرش، هذه الله اعلم، باسكو جامي طرحوا لي هذا السؤال جامي. صحيح. بون احمد بيدا قال لك لي زيتود سون باك، نو سي امبوسيبل، قال لك الباك بعد تروح دير لي زيتود تاعك. فوالا. على الجامعه رانا نهضروا. الجامعه، وي الجامعه، لي زيتود في الجامعه. D'accord. Bon, Soli قال لك tu peux faire une demande avec un BTS de comptabilité et gestion sans bac via campus. ما تقدرش نورمالمون، ما عندكش الباك، مي بون قال عمر يجاوبك مانيش عارف. لا لازم لك الباك، باسكو انا اللي عرفتهم كاع وكاع لي كيستيون اللي جازوا عليا بالباك لازم يكون عندك الباك، باسكو لو كان جات بلا باك الناس كاع راها دير ديمارش من البرميير ابتدائي حتى السانكيام اني ولا حتى الدكتوراه يديروا ديمارش. صحيت خويا، صحيت عمر. بون سفيان خويا العزيز، انا نقرا لا لونغ فرونسي في البلاد وحاب نكمل الماستر. هو تقدر سفيان، انا ميم كيستيون هذه لا ميم كيستيون، وما تدخلوش كاع نخليكم اللايف هذه مسجله في الجروب. بون صالح قال لي ما فهمتش قداه دراهم قال لك بلي من فوق 18 تخلص 200 وكيك. لا ماشي من 28 قلت لك 28 باردون اسمح لي، من 28 وطلع تخلص 200 وكيك، ومن تحت 28 تخلص 400 اورو في العام. فوالا في العام 400 وكيك للعام. بون اخي من فضلك الجامعه، واخويا زكي راني جاوبتك خويا، لا انت سلفي في الجامعه يقبلوك وعندك الاحترام، ما كاش حتى يدخل لك في دينك يا اخي. راك تسمع فيا ولا ماك تسمع فيا؟ فوالا ما عندك حتى دخل دير خويا، ما كاش اللي يسالك. ديجا هما عندو العلمانيه سي لا سيتي، هما ما عندهمش دخل بين العلم الدين فصل الدين عن الدوله. فوالا فصل الدين عن الدوله. اسكو بون Mélina, est-ce que la note est importante pour l'acceptation? Est-ce que la note elle est importante? ما نكذبش عليك خويا، انا كاع الكرسي تاعي كان بالرطراباج، وديجا الباك ديته بديس. ايوه بقى فوالا ديجا والله فيها دخله فيها الزهر ودعاوي الوالدين ان شاء الله. بون باك بلس 1 تقدر، لا عندك الباك تقدر تكمل قرايتك في الجامعه، وقالها ديجا دروك السؤال هذا معاود. بون كيفاش نصوبوا فيزا توريستيك؟ بون هذه مش داخله في الدوسي فيزا توريستيك، ما كاش حتى مشكل، بعدين نديركم لايف عليها ونجاوبكم. بون اللي يقرا لونيفرسيتي تما، اسكو عندكم لا بورس ولا ما عندكمش؟ ما عندناش. ما عندكمش لا بورس؟ لا. ولا دير لا بورس كيفاه تقام لك 10 دراهم؟ ما سمعتش والله، ما سمعت. لا تبغي دير لا بورس؟ ما عندناش ذروه. ما عندكش ذروه صح. بون باقي لك ما عندكش ذروه. لازم لك تخدم وباش تخدم لازم باسكو لي 3 موا لي بريمي 3 موا ما عندناش الحق نخدمو، وكي نبداو نخدمو عندنا 20 اور بار سيمين. 20 اور بار سيمين. بون فهمهم تاني، بغيت نعطيك فهمهم كيما هذه لا كارت سيجور، فهمهم اسكو لا تقدر تخرج بها ولا ما تقدرش تخرج بها، واش عاد تخدم في السمانه، فهمهم عمر. ولا كارت سيجور بديت تنسكري هنا في لافاك ويعطولك ان سيرتيفيكا سكولاريتي، ولازم لك مع واحد كوارت ثاني واحد اخرين تدفع، ولازم ثاني تستنى باش خاطرش تروح لا فيزيت ميديكال هنا يسموها لوفي، بهذو الكوارت كاع تدفع في لا بريفيكتور هنا. كيما حنا هنا عندنا 2 بريفيكتور، عندنا وحده هنا سبيسيالمون بور لي ستوديون، وعندنا وحده كبيره تاع الناس الكل، وتدفع هنا دفعنا في هذه تاع لي ستوديون. ومن بعد سا ديبون انت ودارك تقعد، كاينين اللي تقعد لهم شهر، كاين شهرين وموا باش تخرج له، وكي تخرج لك باش دير ثاني باش تحل ان كونت بونكير لازم لك لاكارت سيجور هذه، لازم تستنى حتى تخرج لك لاكارت سيجور. هذه لاكارت سيجور تقدر تخرج بها با بروبليم. ديجا اللي ما عندهمش يقدروا يخرجوا.
واش نقولوا اللي عنده لا كارت سيجور تخرج بها في ليسباس شنغن كيما الفيزا نورمال. صحيت خويا صحيت عمر. بون مالك انا عندي فيزا وجبت بي ام، نقدر نجي لفرنسا ندي الاوكي ونولي الكامبوس بالزياده انا ريتدي نخبه فرق كامل يعطوني. والله ما فهمت السؤال تاعك. انا كلمه ما فهمتش. بون انا عندي فيزا وجبت البي ام، نقدر نجي لفرنسا وندي الاوكي ونولي الكامبوس بالزياده انا ريتي نخبه وفرق كامل يعيطوني. ما فهمتك شي اخي والله ما فهمتك الكلمه والله والله ما فهمت. مي الله اعلم الله اعلم باش يجي لهنا يدي لوكي ديريكتومون من اليونيفرسيتي لهنا ومن بعد يعاود يدفع بها من تم. الله اعلم ما تقدرش، لازم كلش يجي من عند الكمبيوتر. الله اعلم هذه ثاني ما على باليش بها. صح ما كاش مشكل خويا. باش ايه فوالا سو با سور 100%. ما كاش مشكل. بون هادي نقرا البروميير اني وحابه نروح لاني بروشين ان شاء الله. بروميير اني شي اختي لي ولا خويا ليسي ولا جامعه ما فهمناكش. بون انا عندي خويا ماستر 2 في العلوم اللسان داكور اللسان العربي. بون هل نقدر نعاود الماستر تاعي في فرنسا؟ نورمالمون وي، نورمالمون كي يكون عندك الباك تقدر. واش يعاود الماستر ادب عربي؟ شوف قال لي خويا عندي ماستر 2 في العلوم اللسان العربي. تسمى لترارا باه اسكو ادب عربي. دونك عندك لا ريبونس خويا كاش اون في دومونديش كاين دي زونيفرسيتي هنا، كاين ميم تاع العربيه كاينه في نونسي. وي وتقدر تبعث لهم ديريكت نونسي ديريكت باسكو كاينه يونيفرسيتي اللي يقروا فيها العربيه. وانت باش يكونوا عندك دي شونس باش يرجعوا لك، باسكو لو كان من عربيه تروح ديريكتومون للانفورماتيك ما علاقاش ما كاش ديجا كي تخير لي شون لي كيفاش يسموهم كي تخير باسكو ما كاش الدومين تاعك ما يعطولكش ميم با ما تصيبش. داكور بون ايوب قال لي باللي كاش يونيفرسيتي ما يقبلوا ما يدوموندوليش تي سي اف، كاين ولا ما كاش؟ انا ما ظنيتش تي سي اف سي اوبليغاتوار. سي اوبليغاتوار اون بليس. لو كان يجي لنا كيما دارت هذيك الطفله اللي قلت لك نورمال مي باش يجي لهنا ديريكتومون هنا ما يدومونديوش التي سي اف. هنا ما يدوموندوش ايوا فوالا. بون Reda Barka. Alors, moi j'ai été à l'université de Bab el-Zawar. J'ai été bloqué une année et la deuxième année, j'allais à pas près. J'ai fait un transfert de El Ibrahim et alhamdoulilah, cette année j'aurai ma licence. Je veux terminer mes études en Europe. La preuve que à chaque fois je demande après les études, mais le problème en France, c'est que je dois passer par campus France et tout le monde m'a dit que le jour où tu passeras d'étape de conseil pédagogique, on va pas tout accepter à cause des 2 ans de Bab el-Zawar. Voilà pourquoi je cherche une inscription directement, sachant que j'ai passé mon TCF. Alors comment faire pour l'inscription à l'université en France privée? Et voilà je peux voir la carte séjour et etc. Est-ce que vous فهمتني هذا السؤال ولا ما فهمتش؟ كتب لي جورنال. هو ديجا حاب يقرا في البريفي دونك سي با يونيفرسيتي دونك سي كيفاش يسموه دوك هو انستيتيو حاب يقرا في الانستيتيو قال لك بريفي وسي انت كيفاش تجوستيفي لهم وعلاش بلوكيت واش كنت دير في 2 زون هذوك اللي بلوكيتهم. داكور وعلى ربي من بعد ان شاء الله بربي ان شاء الله. رضا خويا راك سمعتني هذا الزوج راه كيسون قلت لك باللي فوالا كيما هكا. بون خويا اسكو سي صح نقدر نقرا لا فاك نتاع باري 8 كي تكون اون نوار يعني سون فيزيت؟ قالوا لي لا فاك باري ما فهمتك يا اخي. انا فهمته لا تعرف جاوبوا باسكو باري 8 يقولوا بها عليها شغل باب زوار ديريكتومون شغل الدخول الخروج ما كانش كاع اللي يقول لك شحال ساعه
وفيها دي شونس ينسكري فيها 60% فيها دي شونس، مي لازم تروح لهم بالتي هي احسن. بالتي صح. بون هشام، انا نقرا السنه الثانيه متخصص في ماده الرسم ليسونس، درت دوموند فيزا خويا هذا السوجي ماناش فيه، مي خويا لا راك حاب تزيد تكمل لي زيتي تاعك بعد تروح للكامبوس تو تي سي اف تاعك ويعطوك فيزا سبيسيال ديتود وتروح. هذه هي خويا. بون انا نقرا بيولوجي، بصح عندي الباك. اسك تماك اسكو يقبلوني في لا بيولوجي وين هاليونيفرسيتي تنصحني بها؟ بيولوجي انا ما عندناش بيولوجي، مي سير باري يكونوا في باري، مي باري علاش الناس كاع يفيتو باري باسكو غاليه، هذا هو المشكل، غاليه المعيشه فيها. انا ما نجمش نخلص 600 الفوق للواي في برا، ماناش نهضروا على الكروس، ما ماناش نهضروا على لا ريزيدونس يونيفرسيتير. احنا كيما انا في لا ريزيدونس يونيفرسيتير نخلص 174 لشهر. صح. الدولة تاعهم تعاوني تعطيني 36 اورو باش نخلص، تما وليو نخلص 174 نخلص 136 38 هكذاك. داكور خويا داكور. بون تشيكيفارا اللي يكون داخل للسانتاز ما فهمتكش يا خويا. السانتاز وتربح سانتاز فوالا في السانتاز وتربح الجامعة، صح مرفوض كي تجي تسجل ولا ماش مرفوض؟ ما فهمش هذه تربح السانتاز تما اللي يكون داخل في السانتاز وتربح في الجامعة، صح مرفوض كي تجي تسجل ولا ماش مرفوض؟ بصح واش من السانتاز لازم هذا بالك راه يهضر هذا بالك راه يهضر لي على اللي بار اكزومبل هو ما جابش العام وعنده لازم يدخل راتراباج. بيان سور لازم تكمل كاع الراتراباج تاعك وتجوز وتجيب لاني، ولا الا ما جبتهاش ما فيكيش راح يقبلوا لك، باسكو لاني اونكور لازم تكون عندك تكون جايبها. صحيت. بون با جيسبر على سمعك محمد مدريد خويا. بون خويا اللي عنده ليسونس في البلاد كيفاش يسجل في الماستر وكيفاش يجيب؟ بون نورمالمون خويا تروح تزيد تكمل قرايتك تماك اخي محمد، تروح تكمل قرايتك تماك ودير كيما قال لك اخ عمر، تسجل وتروح التي سي اف ودير التيست. بون يقدر يدوموندي ال 3 تسمى لا ليسونس، ويقدر يدوموندي لو ماستر 1. انا كان عندي ماستر 2 بصح دومونديت يافي كالك زونيفرسيتي دومونديت لهم ال 3 لا ليسونس. صح سي خويا. Bon, Abdeslam, avec une visa touristique, tu peux faire une inscription dans l'université sans avis favorable من البلاد. عندك دي شونس يقبلوك تماك. وانا عندي فيزا وجبت نقدر ندي افي فافورابل نولي كامبوس. بون هذا قال لك باللي كلشي يديرو من البلاد باه تقدر تطلع ديريكتومون فيزا ايتود، باه كوم سا كوعطيك يصنعوا لك لا كارت سيجور تاعك باه تقدر تخدم بها. كلشي كونفيس فرونس فوالا اللي كاع البروسيدور تاعك هنا في الجزائر. بون خويا العزيز ربي يفتح عليك، حبيت نقرا الانجليزيه نقدر ولا نو؟ انا ما عنديش الباك ولا جامعه خويا ما تقدرش يكون عندك الباك باه تطلع اخي. في بريطانيا خويا هذه ما نهدرش عليك، حنا نهضروا على فرنسا. بون بريطانيا هذه ما عنديش حل عليها. بون رضا اللي هو اسكو جو بو فيغ اون inscription directe EB France sans passer par Campus France parce que j'ai bloqué 2 ans باب الزوال. بون جاوبك قال لك تروح عندهم ديريكتومون تروح تشوف معاهم اخي، خاطرش عندك شويه الاسوار تاعك معقده. بون الباك قديم معليش، لا عندك الباك قديم. باك قديم كيفاه باك قديم؟ مانيش عارف انا. باك قديم تسمى كانوا يديروا 4 سنين وليو يديروا 3 سنين. دروك مقبول كيما انا يقبلوك بيان سور سي نورمال. بون سا مارش. يقول لي يقبلوه. Bon, Adel, est-ce qu'il faut avoir de bonnes moyennes au niveau de l'université en Algérie pour aller faire des études en France?
لا لا، انا كاع قلت لك كاع الكرجيس تاعي كان بالراتراباج، كنت تجيب غير السيس والناف وناس وندخل الراتراباج نجيب الديس باش نطلع العام الزوج. ما قلت لك ما فيهاش كاع، ما يشوفوش كاع صحيح. بون محمد مونتريال قال لي سقسيه على كاش حاجه نقراوها بلا باك. بون ثانيه ثانوي. بون هذه لا ما جامي، فوالا خويا فوالا. هذه ما كاش منها جامي. ديجا كي تجي دوموندي صافي دوموندي الليسي. ليسي ميمي الليسي انا الليسي ما لو كومبيس فيها المعاهد وفيها الجامعات، فيها ليزونيفرسيتي وفيها لي انستيتو. ولي انستيتو هذوك انت تخلص تسقم لك العام 6000 اورو. 6000 اورو منين تجيبهم؟ راهي في 140 مليون. سي شا خويا غادي انا عندي 140 مليون وقعدت في البلاد، ما نكذبش عليك. بون فيه بون ريكس دارك. بون الباك او اف سي يقبلوه باش تقرا به تماك ولا ما يقبلوش؟ انا ما فهمتش هذاك او اف سي. باك لو سي دير معاها لي ديمارش ميم طو، بصح كي يوصل جوان ولا جويي تعقب الباك تاعك لازم تجيبو. اوكي بون سي بون ما بالك فاهم ان شاء الله. بون علي لندن خويا انا راني نقرا الانجليزيه في بلاد وراني نطلع في النيفو نتاعها. اسكو نقدر نقرا بها في فرنسا؟ لا عندك الباك كما على حسب ما فهمتو عنده الباك وراه يقرا اللغه الانجليزيه. اسكو يقدر يكمل قرايه اللغه الانجليزيه في فرنسا ولا ما يقدرش؟ تقدر تقرا انجليزيه، تقدر اسباني، كلش كاين في فرنسا. انا ما باليش علاش يطرحوا هاد لي كيستيون اذا نقدر ندير انجلي ولا ما نقدرش. تقدر كاع لي كاين. كيكون عندك مي جوست الكومبيس فرونس، اروح برك من الكومبيس فرونس. اوكي سا مارش خويا عمر. ولا ما فهمت كي تروح يكون كومبيس فرونس تدي رونديفو ولا كسر لهم ريصانهم تماك، قول لهم اعطوني ان كونسيي نهضر معاه هو يجري عليا، هو كسر لهم كاع، هما يعطوك لي ديتاي باسكو هما ما يبغوش اللي يكسر لهم ريصانهم. تما تجي دير رونديفو تاعك وتخلص وتسكت وتروح. مي لا انت كسر لهم راسهم، حوس تفهم. اوكي خويا اوكي بارك الله فيك عمر. بون بك بارك زيد. كي تكون حراك تماك وتقدر تقرا لك تشوف الجامعه اللي تستقبلك. دونك كاينه بون هيتم كاين لا بورس في اليونيفرسيتي نو ما كاش خويا. لا ما كاش. هذا السؤال جبني عليه. بون خويا انا عندي بي 1 وقريت كونسيي دو سبور. اسكو تولوز تقبلني سيل تو بلاي؟ بون تولوز هذه مانيش عارف. نورمالمون لا عندك بي 1 وعندك كونسيي دو سبور نورمالمون تقدر تكمل قرايتك في اي بلاد. مي تولوز ماناش نعرفوا. خلوا عمر الكلمه ليه هو. لا تولوز انا ثاني ما على باليش تولوز، بصح تولوز كان ثاني انا ثاني ما على باليش بلي فيها سبور. ما يقبلوك بالبي 1. انا طلعت بالبي 1 ديجا. بي 1 يقبلوك وفيها دي شونس. قلت لك فيها داخله فيها زهر وداخله فيها ميم لو جور تاع لونتروتيان تاعك في الكومبيوس فرونس لازم تهضر بها. صح. هما ثاني يقول لك باغ اكزومبل واش على باليش سي كوا لا موني، وشنو هي العمله تاع فرنسا. الا ما تعرفش هذه العمله البريزيدون، واش تعرف على فرنسا وعلاش تروح لفرنسا وعلاش خيرت فرنسا وعلاش خيرت هذا الدومين. صح عمر. بون زيد تاني اوب وين نجو. بون عمر هذيك كيسيون امبورطون. قال لي بون خونا من فضلك سقسي على لي بابي اللي لازم نطلعهم معايا كي يكون رايح نقرا تماك باه يصنعوني لا كارت سيجور. هو مع العلم هو محراق جامعي بلس 2. كيفاه محراق جامعي؟ ما فهمتش. بون مانيش عارف هذا واقيلا راح يكمل قرايته تماك. وشاهم لي بابي اللي قال لك واش من لي بابي كاع لي بابي تاعك جيبهم سورتو لي زيكستري دو نيسونس اون فرونسي. جيب معاك ثاني كالكزان اون عرب. جيب معاك كاع الكوارت اللي عندكم باغ اكزومبل لي فورماسيون اللي جوزتهم. لي فورماسيون جيب معاك دراهم ثاني كوارت. هادو هما كاع الكوارت اللي عندك. اذا ماذا بك ثاني تجوز دي فورماسيون. داكور خويا. امبورت فورماسيون
نيمبورت كيل فورماسيون اروح بها باسكو تسحقهم هنا سورتو سي انا لو كان على بالي كنت راح نطرا فيك ما نكذبش عليك. عندك الصعبة تعاون روحك وي بيان سور. هذا ايماجين يوصل لا فان دو موا ويدخل الموا لو 8 باغ اكزومبل انا كيما اليوم راني ويت والله مازال ما خلصتش الواي تاعي. كيفاش بيان سور باش تخدم هنا يقولوا لك واش عندك كيما واش عندك جوستيفيني به واش تخدم واش تعرف تخدم باغ اكزومبل لا بلومبوري يقراو يدير لا بلومبوري او ميم طون في البلاد هذه الانفورماسيون انفورماتيك سورتو الانفورماتيك تمشي مليحه هنا ماذا بينا اللي راهم يسمعوا هنا يروحوا سون بيتي يديروا الانفورماسيون في الانفورماتيك ديروا الانفورماتيك انا نوصيكم الانفورماتيك ان شاء الله روحوا بون عمر انا عندي كيستيون غادي نعطيها لك. لا كيستيون اسكو ممكن تصنع كواعطك دائمه في فرنسا تبروفيتي لوكازيون كي تكون داير لي زيتود في فرنسا؟ بيان سور كي تكمل القرايه تاعك كي تكمل له باسكو ايماجين زعما نقولوا جيت العام اللي فات جيت ماستر 1 وهذا العام راك ماستر 2 وكي تكمل قرايتك في اوت ولا في سبتمبر الجاي هما يعرفوا بلي راك كملت قرايه كي تروح تدفع في لا بريفيكتور باش يعاودوا لك ما يعاودولكش. وعلاش؟ باسكو راك كملت القرايه. واش راح دير دوموندي اون ترانسكريبسيون في واحد لونيفرسيتي باش يطولوا لك لو سيجور تاعك يعطوا لك كارت دو سيجور واحده اخرى. هذه شبه فهمتني في واحد اليونيفرسيتي واحده اخرى ويعطوك كارت سيجور ثاني عام يعطوك عام ثاني. ولا اذا لقيت القرايه خدمه بالقرايه اللي كملتها يعطوك ان سي دي وبالسي دي هذاك راك ريغليت كوارتر. يا شاء الله هذه السيستم شباب هذه ما ودي بارك الله فيك هذه واقيلا الناس استفادت منها هذه السيستم باه يصنع كواطو ولا زواج ممكن يصير مرة تما كيزوج بها سي نورمال راك فاهمني؟ هذيك سي نورمال بيان سور. بون خوتي روحوا تقراوي. بون خويا انا راني بخير دونك توا تقدر تكمل قرايتك تماك كيكون عندك الباك تقدر تكمل قرايتك تماك. وديجا هادو لي كيسيون اللي ما نجاوبهمش راهم في اللايف راهم كاع الاولى غادي الفيديو هادي اللايف نخليها مسجله خوتي. بون اخي ممكن ما يقبلوش في الجامعه الفرنسيه بسبب دخوله للراتاباج او علاماته في حوالي 10 ضواحيها يعني ماشي لازم علامات كبيره. انا ما بالك الاخ هذا وين دخل اللي حكيت ديجا على الكاد تاعي انا اللي زاني تاوعي كاع اللي 5 سنين اللي جوزتها في الجامعه كانوا غير بالراتراباج لو كورسوس تاعي كان فابل كان غير يدور بين 10 و 11 وثاني راتراباج كاع لي 5 كنت في الراتراباج. بون خوتي بون عزيز نو سعيد انا عندي الباك دونك سي بون سعيد لا كيسيون تاعك لا ريبونس راهي في اللايف تعاود اللايف من البدايه وتفرج على روحك خويا ويجاوب راهي ديجا مسجله كاين 6 ولا 7 تاع الناس جابوني. بون قريت 5 اونترينور لاتليتيزم افيك بي 1 اكسبتال في تولوز. بون فوالا لا كيسيون لا ريبونس هادي راهي تماك في اللايف. Bon, je suis étudiant master 2 agriculteur marié, je vais déposer un dossier visa touristique domaine si j'aurai l'accord IDA. حركتها نقدر ندير ليكسبسيون وي تقدر هذه لا ميم كيسيون اللي طرحوا على الاولى تقدر تحوس على الجامعه اللي تقبلك. بون خويا انا نقرا بيولوجي دوزيام حاب نسجل تماك وي بيان سور غادي توجور باغي. بون لي كيسيون تاعكم كاع لا ريبونس راهي هنايا خوتي. ميرسي حبيبي بور لانفورماسيون. بون ميرسي بور عمر. بون ثاني خويا ما الفرق الدراسه في كندا فرنسا؟ دروك الانسان كندا طلب عمري ما كنت في كندا قبل خاطرش درت لايف مع كنديان قال لك كندا طلب لك بزاف دراهم من الفوق 140 مليون خويا في كندا غاليه المعيشه بزاف. بون سلام خويا بلا ما تجوز سي سي اف وتكون عندك فيزا سياحه تقدر تسجل في اي بلاصه في اوروبا. اسكو عنده لاكور تاع اليونيفرسيتي اسكو عندك اركيتكت شوف شاكير عندك لاكور تاع اليونيفرسيتي. بون قال لك قول لي المعيشه مليحه تماك ولا ماشي مليحه عمر؟ سا ديبون هو واش راهو حاب سا ديبون باسكو ايماجين انا نعرف الناس او ما لقاوش كاع روحهم كاع والله ما لقى نعرف واحد والله ما لقى كاع روحه هنا كاع
مي بار كونتر كاين واحد اخرين ما شاء الله تلقاه جامع خدمه صلاة والقرايه. هذا واش يعرف خاطر كاع اني اما يروح نيقوش نبروح وراه يلاقي روح يقول لك الحمد لله. هذا ما واحد دون نفس تاعك. الا حبيت تكون مليح تكون مليح، الا ما حبيتش تكون مليح ما تكونش مليح. هذه بين وموضوع معيشه في سا ديبون لي ريجيون ثاني، سا ديبون لي ريجيون. كيما هنا في مصر، كيما انا في مصر، هنا في مصر راهي الدعوه ترونكيل والحمد لله. الحمد لله. بون انا نوصي ثاني واحد، انا نوصي الناس ثاني اللي راهم هنا في فرنسا واللي رايحين يجوا، نوصيكم دو تروك هما اللي رايحين يصوبوا بكم. عندكم سبور وعندكم صلاة. الجامع والتيران. انا عرفت الناس في الجامع وعرفت الناس في السبور في الفوت جامي لقيتهم في حياتي، جامي في الجيري جامي. هذو هما اللي كانوا السند كما يقولوا، السند اللي لقيتهم كي كنت نقالير لقيتهم. بون هذا واش نوصي. امين قال لي بلي هل يمكنني الذهاب فيزا سياحه ثم اقصد جامعه اوكي في فرنسا، مع العلم انني امتلك التي سي اف وعندي ليسانس ميكانيك وراني حاب ندير كونتاكت ديريكتومون مع الجامعه. هل ممكن ان اسجل في جامعه بعدها نبدل الفيزا تاعي؟ كيفاش يبدل واش يبدل؟ باسكو الفيزا هنا يقدر يروح لليونيفرسيتي ديريكتومون ويسي معاهم ينسيستي باش ينسكروا له. بصح ما عندكش لي ميم درواك هذاك اللي جا من الكومبيوس فرونس نورمال، باسكو ما يصنعولوش لا كارت سيجور، ما يصنعوهاش. خويا على ما تديش ديريكتومون في الجزائر كومسا تطلع بلا كارت سيجور تاعك، هذه حاجه مليحه. بون هشام ميرسي خويا. بون موا جو سوي ان كونسيي داتليتيسم. بون جاوبتك هذه اسمح لي. كونسيي داتليتيسم افيك ان بي 1 اكسبتابل ا تولوز اونبلي. راني تراك دليت تو لي كلوب. ما فهمتش دليت تو كلوب انفيتي. دربت وين ما واش كاتب لي دربت. بون دربت تو لي كلوب انفيتي بور لي كومبسيون 50 كيلومتر. ما فهمتكش يا خويا مالك والله ما فهمتش. بون انا خويا عندي الباك 2011 ومازالني نقرا الا نقدر نحرق فيزا سياحه ونكمل قرايتي. بيان سور خويا هذه لا كيسيون تاعك راهي في اللايف الدوبي تعاود نخليك اللايف نعاودوها له. يقدر بصح يلو راه با لي ميم شونس كو هذاك اللي جا من الكومبيوس فرونس، وما يصنعولوش لا كارت سيجور الا ما جيت من الكومبيوس فرونس. بون اخ طارق هل الدراسه في فرنسا مجانا؟ نو، الدراسه في فرنسا ماهيش مجانا خويا. مي يكون عندك من فوق 28 عام تخلص 200 كاك ومن تحت تخلص 400 كاك. فوالا. بون خويا انا عندي ماستر 2 سي بون تقدر تقرا فيه خويا. كي يكون عندك الباك والماستر تقدر تسجل في التي سي اف كيما حكى لنا الاخ عمر. تقدر كي تكون حارق تقرا تماك. بون لي كيستيون توجور هل هناك احتماليه دراسه مجانا في اوروبا؟ ما خويا ما ظنيتش هذه. لا ما فيهاش مجانا. ديجا باش يعطوك لا كارت ديتيديون تاعك لازم تخلص سور بلاص باش يخرجوها لك ويصنعوها لك سور بلاص. ماشي هذاك زعما ولي العام اللي ولي الشهر الجاي ولا هذه كون بلاستيك اون بليسون بلاستيك. ماشي كيما تاعنا تحلك في الماء راحت. Bon, les manos, s'il vous plaît, pour un étudiant qui a terminé ses études, لازم يكون travailleur pour l'acceptation de visa? لا لازم بار اكزومبل كيما انا كملت في 2013 ودرت الفيزا تاعي في دوموندي الفيزا تاعي في 2015 نخدم. فهمت؟ لا العامين هذو كي بين ما كملت القرايه وكي بديت لي ديمارش واش كنت دير جوستيفيمو. انا جوستيفيت لهم كنت ندير اون فورماسيون تاع ديليغي ميديكال ودرت اون فورماسيون تاع اجون سيزي. سي بور سا هذا واش جوستيفيت انا لازم جوستيفيهم. داك بون مالك بيان يقدر اكسبتا في تولوز. قال لي مانيش عارف خويا مالك والله ما نكذبش عليك هادو الصوالح تولوز خاطرش هو راه ديجا بعيد على تولوز. بون لي مانوس اسكو سي فري كو لي ديمارش باز سور لا لتر دو موتيفاسيون اي لونتروتيان؟ بيان سور لا لتر دو موتيفاسيون هي لي كيستيون اللي قلت لك قبيله.
واش علاش خيرت باغ اكزومبل يقول لك علاش خيرت فرنسا اكزاكتومون وعلاش خيرت لونيفرسيتي ديريكتومون ويقولوا لك باغ اكزومبل واش الحوايج اللي يبوسيوك باش تقرا شغل واش راه يموتيفي فيك هذه سي بور سا اللي يسموها لا لتر دو موتيفاسيون صح شغل الحوايج اللي ياتيريوك في هذا البلاد وفي هذا لا سبيساليتي وفي هذه اليونيفرسيتي. صح صحيت عمر. بون هادي رانا جاوبناك لا كيسيون تاعك هادي تقدري تكملي قرايتك تماك تقدري تشوفي اللي ديري لي تيست شوفي كل واحد واصله تقدري تكملي قرايتك تماك. بون بيان اكسبتابل au niveau Toulouse stade avec 12,58 diplômes conseillers de sport. بون رانا جاوبناك هادي وي تقدر مي هادي اللي تحوست اللي تروح عندهم ويا عبد الله وي برك انا لي زوتر ولايه لي 47 ولايه اللي بقاو ما نعرف انا نعرف برك وحده دير لي ديمارش في واحد لا ولايه يدير في هذاك العام في 2000 لي زاني 2013 2014 كانت ديرها هي تجري لك على صوالحك هي كلش سي با لا بين شغل تكسر راسك تروح منها وتجري منها وكاع هي اللي تخصك حاجات تعيط لك في التليفون تقول لي رواح جيب لي هذا جيب لي هذا جيب وهي اللي تجي ونهار الرونديفو تاعك تبعث لك في البواط ايميل تاعك وتعيط لك في التليفون تقول لك لو جور فلان روح تريكوبيري لا كونفوكاسيون تاعك وروح جوز لونترتي تاعك هي مي لي زوتر ولايه ما على باليش الى لي جون تاع تيزي وزو نقدر نمد لهم لو نيميرو تاع لا دام هذه مي لي زوتر الله اعلم والله ما على بالي اوكين ايدي ما كاش مشكل الا سقساوني على النيميرو غادي نكتب لك وفي سكايب فوالا. بون اسكو الخدمه تاع لي زيتيديون كاينه تماك عمر تقدر تسيب خدمه كاين جوب ايتيديون كاين بون السلام عليكم خو وعليكم السلام واللي يجي ماذا بيه لي سي في تاعه يغونفلي خدمت في البلاد خدمت في لا ماسونري خدمت في كلش واه عمر السي في تاعو فوالا يشارجيه بصح لازم باغ اكزومبل كي دير من 2013 ل 2014 كنت ندير هكا و 2014 و 2015 كنت ندير هكا شغل انت ثاني كي تعمر لو سي في تاعك عمره انتيليجون اي فوالا خوتي. بون اخي من فضلك تقرا في الجامعه الفرنسيه وبدا يخدم قداش يبقى يعطوه الجنسيه ولا اقامه شوف الجنسيه ولا اقامه الجنسيه غير ما كانت تهضر عليها هضر الاقامه هي الاولى راك فاهمني اقامه باش تصنعها اللي تكون خدام ولا زواج خويا راك فاهمني واحد يبدا درجه بدرجه اقامه ومن بعد كي تويت فوالا كي يكمل القرايه تاعه يكمل نورمال يحوس على الخدمه باغ اكزومبل يلقى خدمه يلقى ان سي دي وتماك اللي يعطوله ما يعطولهش ديريكتومون ديزون يعطوله اون اني ابري ديزون باذن الله ان شاء الله ان شاء الله. بون حاب نخرج من الجزائر عاونوني خويا رانا عاوناك هذا الفيديو رانا نديرو فيه بنعاونوكم. بون يحترفوا ما يحترفوش بالدبلوم تاعنا هذه السيغ هذه انا نجاوبك فيها ما يحترفوش بالدبلوم تاعنا. بون اللي توجور تكمل قرايتك تماك خويا هذا الدبلوم امبوسيبل تعرفوا به. بون اسكو كونسيرن ليكول بريفي اسكو اسمح لي تفضل لو كان يزيد تفضل لو كان جاو يعترفوا بالدبلوم تاعنا ما نجو نخدموا ديريكت ولا نجو نحوسوا ديريكت على الخدمه نلقاو سيديين بدلوا ديريكتومون ستاتيو تاعنا لو كان جاو زعما يقبلوا لو كان جا زعما الدبلوم تاعنا في البلاد روكوني مي سي با روكوني مالوريزمون قالوها زعما في الاخبار عندها واحد النعام اللي قالوا مي ما كاش منها صح. بون ولد رابح سكي كونسيرن لي زيكول بريفي واش هما لي بروسيدور باه تفوت لي تي سي اف لي كامبوس كيفاه تعرف عندك معلومه هذه عمر؟ انا نهار خيرت لي زونيفرسيتي تاوعي كانوا دي انستيتيو تماك ماشي جامعات مي سي دي انستيتيو معاهد مي تخلص عليهم قلت لك قبيله تخلص عليهم 7000 4000 صاحبي راك في 140 قلت لك ديجا اللي عندها 140 في البلد ما كان لا يجي لهنا والله انا صافي كنزموها ولا ما هوش البلاد واش بون كيف معاهد يخلصوا عليهم 7000 يورو الا عندك 7000 يورو كي تخير لي اليونيفرسيتي تاعك يجوك معاهد من التحت تقدر تخلص تخيرهم
بون بون كيف خويا قالوا لك كيفاه نسجلوا في الكامبيوس، وما هي الجامعه اللي تنصحني بها؟ ننصحك انا تروح في بلاصه باش دير رونديفو باش تجوز التي سي اف تاعك. ونهار تجوزت يسقم لك 800,000 والله اعلم صافي 2 ولا 3 ملي جوزت التي سي اف. بالك طلعوا له ولا ما على باليش. بالك راه في الميل برك راه في 10,000 دينار. بالك راه مازال ب 800,000 ما على باليش. مي واش نكونسييك تروح عندهم سير بلاش باش تدير رونديفو. فوالا حاضر. والجامعات اللي نصحك بهم هذوك اللي جايين في النور. اللي جايين في النور باسكو علاش البرد تماك ما كاش اللي خيرهم. البرد يقطع. رانا ديجا دوكا رانا موان 7 ولا شحال راني موان 8 هنايا. فوالا انا قلت لك اللي جايين الفوق كيما نونسي كيما ماس كيما ميلوس كيما ليل وكيما ما يروحش البلدان الكبار كيما باري. باغ اكزومبل باري ما عندكش لي عندك 1 sur 10 عندك اون شونس sur 10 باش يرجع يعطوك نافي فابورابل من تما. بون خويا راكم كاع فهمتوا هذه اللايف غادي نخليها مسجله خلاص. باسكو علاش لي بتيت فيل هادو ما عندهمش بزاف الغاشي ولي زونيفرسيتي تاعهم براسك فارغين وهما حوسوا برك يشارجي اليونيفرسيتي. وهذا العام ما تامنش شحال من الناس اكسبتاو سورتو ديزالجيريان دي ماروكا وثاني لي تونيزيان. ما تقدرش كاع تتصور انك يجيك ما كانت فليد. وهذا العام ما تلقاش وين تحط رجلك. ديزون في ارشي كومبلي. صحيح. انا واش ننصحك تروحوا برك لي بتيت فيل ابدا بلا بتيت فيل وبعد كي تجي لهنا بدل اخويا. الا ما عجبتك لا بتيت فيل بدل روح دير سي تنسكري في باري ولا ليون ولا لي غروند فيل ولا هبط المارتي. بون عمر البات كومون باه تكري ولا باه تبات وكيفاه فهمنا هذه عمر. تكري كاين باش تكري برا وكاين باش تكري هنا في الكروس اسمها الكروس لا ريزيدونس يونيفرسيتير هنا. وباش تكري في لا ريزيدونس يونيفرسيتير لازم تكتب لهم من البلاد. شغل تريزيرفي اون كالك سورت تريزيرفي اون شومبر وكي تجي لهنا تخلصها. هذه في لا ريزيدونس يونيفرسيتير بصح الى برا اليونيفرسيتي تخلص تسقم لك ما باليش. هنا ما راحش غالي بزاف كيما لي زوتر فيل الواي. ما راح باغ اكزومبل كيما باري انا عندي صاحبي خلص 900,000 للواي 900,000. اوروزمون ماهمش راهم في 3 فلاشوم راهم في 3 اون بليس لا كاف ترجع لهم شويه ترجع لهم 200 اورو تما قولوا يخلصوا 900 يخلصوا 700 ومن بعد 700 هذوك يقسموهم على 3 وكل واحد شحال يخلص. اوروزمون ثاني راهم خدامين الحمد لله. هذا واش ساعدهم. بار كونتر هنا في اليونيفرسيتي كاين الواي ب 174 وكاين ب 200 والله 80 وكاين ب 400. انا خيرت هذاك تاع 174 تاع زوا ولا كوا. هذا هو. وكاين باغ اكزومبل الواي تاعك العام الاول تخلصه نورمال تخلصه 174 وتخلص لا كوسيون تاعها ب 190 اورو. هذو يشدوها لك الا كاش ما درت زبله في لا شومبر ولا ينحال باش يدوهم. وكاينه الدوله تاعهم تعاونك ثاني بالدير دوسي تاع لاكاف يرجعوا لك ابري لو دوزيام موا ابري باسكو لو بروميي موا يدوه لك ما عندكش حق تريكلامي ولا تقول لهم رجعوا لي 36 اورو وهذوك ولا 38 اورو. لا ابارتير دو دوزيام موا يقدروا يرجعوا لك اوليو تخلص قلت لك كيما انا اوليو نخلص 174 نولي نخلص برك 138 136 هكذا. صحيت عمر. بون غادي نعطيك سؤال تالي عمر خليك تروح تريح اسمح لي على الديرونجمون. ماشي مشكل. غادي الناس راهي تحب تفهم كيفاه دير تسجيلات في الكامبوس وقته. دوكا من سبتمبر حتى نقولوا فيفري ديبي فيفري هذاك
تسجيلات فيكم سي بون خويا. بون عمر خويا بارك الله فيك عمر، واسمح لنا عندي ديرونجمون وفيك بارك راك عيان ماشي وخليك تروح تريح. بون السلام عليكم عمر وتهلا في روحك وميرسي بوكو عمر. صحيت خويا بارك الله فيك. ولا عندك كاش نصيحه، ولا عندك كاش نصيحه تمدها لخاوتك لهنا؟ والله نورمالمون قلنا كلش مي ان شاء الله اللي باغي باغ اكزومبل اون كيستيون ولا يكتب لك ولا يكتب لي انا و دو بريفيرونس يكتب لك اللي كنت باسكو انت اللي راك شغل راك بيان راك شايع بيان. ليش شوف يكتبها في الجروب ويكتبها في الجروب ولا يكتبها لي وانا نكتبها لك، ما كاش مشكل عمري، ما كاش مشكل. صحيت عمر صحيت عمر الله فيك عمر. صحة تصبحوا بخير جماعة. السلام عليكم. صحة عبد الله. بون خاوتي جيسبر عجبكم هذا الفيديو، والله غير شديتو معنا مي بون. بون خاوتي جيسبر عجبكم هذا الفيديو. بون هذا الفيديو غادي نخليه مسجل في اللايف، والناس اللي حابه تروح تقرا في دير لي زيتود بارطاجي له هذا الفيديو، عطيه له اليان ويشوف كيما هكا. ما غادي نبارطاجيها طول طون هذا الفيديو خاطرش بزاف الناس راهي تطرح لي كيسيون على القرايه وسمحتوا، وان شاء الله بربي عندكم لا شونس باه تسمعوا كوعدكم وتعيشوا تما خبر خدمه نقولكم والله يسهل على خاوتي. وشاني تاني واحد راه هضر لي على ما علقتش الاعلام في الجزائر في في بلادك. انا الاعلام تاع الجزائر توجور معلق في الصاله لهنايا، راه قدامي لهنا راه توجور معلق. بون انا ماشي معلق ملي جيت هنايا في 2009 معلق هنايا الله غالب ما نكذبش عليكم. بون خاوتي راني جاوبتو خاطرش هذاك الجواب ماهوش كيما نقولوا نيسيسير. و فوالا خاوتي. بون جيسبر عجبتكم هذه اللايف، وان شاء الله بربي تكون عجبتكم بزاف وفهمتوا كاع هذا اللايف، ولا تزيدوا تاني تستفادوا تاني شويه عاودوا تفرجوا هذا اللايف باه تزيد تستفادوا تاني ان بو بلوس. بون خاوتي السلام عليكم ونتهلاو في ساعه خير. بالك ان شاء الله غادي ندير لايف مع واحد من استراليا راني نحاول فيه ان شاء الله باه يجي ما عندوش الوقت مع الديكالاج راكم فاهميني، باه يفهمنا ليميغراسيون كي دايره تماك والحياه كي دايره كلشي الخدمه والفيزا تاعها كلشي اللي متزوجين كاع الناس اللي راه حابه وراه دايره بروجي تاعها في استراليا. بون خاوتي السلام عليكم وتهلاو في رواحكم ونتلاقاو في ساعه خير ان شاء الله.